بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا بيكم. النهاردة هنتكلم عن مبيد حشري شائع الاستخدام في كل دول العالم ما عدا دولة واحدة منعته، وهنشوف أعراضه الجانبية. والنهاردة هنتعرض لمافيا المبيدات الحشرية، ودي مافيا كبيرة جدا ويعني ذات نفوذ قوي في العالم، وتضارع مافيا الأسلحة ومافيا الدواء في العالم. والموضوع خطير جدا، فأرجو الاستماع والانتباه له. مبيد حشري اسمه الكلور بايروفوس. يعني معظم الناس اللي بتستخدم المبيدات الحشرية في الزراعة عارفينه دلوقتي. الكلور بايروفوس ده المادة الفعالة في مبيدات حشرية كتيرة جدا بتستخدم، وبيترش بيها كل الفواكه اللي انت تتصورها. بيترش بيه التفاح والمشمش والجوز وكل انواع الحمضيات اللي انت تسمع عنها دي كلها، كل انواع الفواكه والخضروات، وبيستخدم على نطاق واسع. ايه حكايه بقى المبيدات الحشريه اللي بالذات من النوع اللي بيسموها مبيد حشري فوسفور عضوي، او اللي هي اورجانو فوسفرس، اللي هي بتستخدم فيها مواد فوسفور عضويه دي؟ الحكايه يا سيدي بدات من الحرب العالميه الثانيه، ايام هتلر. اما جه يحاول يحارب الحلفاء، فما كانش فيه بقى محظور موضوع الاسلحه الكيماويه، فهو العلماء بتوع الكيمياء عنده انتجوا مواد تقتل البشر، تقضي على البشر، بيسموها الغازات او غازات الحرب الكيماويه. وكان من ضمنها مواد الفوسفور العضوي، على سبيل المثال السارين والسومان، وكان بيرشها على بلاد باكملها ويموت الناس في خلال دقائق. لما انهزم هتلر في الحرب العالميه الثانيه، الحلفاء والروس والجماعه دول اخذوا العلماء الالمان الى دولهم، الى العلماء الجزء اللي احتل من المانيا الغربيه. اخذوا العلماء بتوع الكيمياء الالمان اللي كانوا بيشتغلوا في مصانع هتلر ده عشان تحضير الحاجات الكيماوي والنووي والكلام ده كله، اخذوهم على امريكا وقال لهم تعالوا بقى ورونا بقى، عرفونا انتوا بتحضروا الغازات السامه دي ازاي. فطبعا اتعلموا منهم ازاي يعملوا المواد السامه دي. وبما ان الحرب انتهت، فبقى خلاص هينتجوا منها الكميات الكبيره، خلاص بقت في المخازن. لكن تسربت المعلومات الى شركات، والشركات دي قامت بتطوير الموضوع، وبقى ينتج منه الحاجات دي مش لقتل البشر بقى، لقتل الحشرات. هنستخدمها مبيد حشري، وطلع منها انواع كتيره جدا، الملاسيون والملكسون ومن ضمنها بقى الموضوع اللي بنتكلم عنه البايروفوس ده، الكلور بايروفوس. المبيد الحشري ده قالوا ساعتها ده آمن وهو هيموت الحشرات بس، وبدأ يستخدم على نطاق واسع في كل العالم بما فيه أمريكا. وبدأت الشركات دي تكسب المليارات من المبيعات بتاعة الكلور بايروفوس، ويتوزع على جميع أنحاء العالم، ومافيا كبيرة جدا وشركات يعني ضخمة جدا. فبيترش على كل أنواع الفاكهة والخضار والكلام ده. وبدأت بقى مع الاستعمال ومع السن تظهر المشاكل والأعراض الجانبية اللي بتأثر عليه. فالمشاكل اللي بتحصل منه اللي اتعرف حاليا هو تأثيراته على الحوامل. بيؤدي الى اللو بيرث ويت، ان اوزان الاطفال المولوده تبقى قليله جدا. تاثيره على الاطفال بيقلل الاي كيو بتاع الاطفال، يعني بيجيب اطفال ذكائها ضعيف جدا. وطبعا كل ما تعرض له الطفل كل ما ذكائه بيقل جدا. لذلك احنا عايشين في يعني دلوقتي احنا بنشوف الاطفال الذكاء بتاعها برغم التكنولوجيا الحديثه دي، الا ان بنلاقي اطفال كتيره جدا ذكائها بيقل. لقوا كمان ان في ظاهره بتتولد عند الاطفال من التعرض للمبيد الحشري ده، اللي هو attention deficiency hyperactivity disorder. تلاقي الطفل تركيزه ضعف التركيز، ومع ذلك زياده النشاط. تلاقي العيل نشيط وبيجري وبتاع، ومع ذلك غبي ومتخلف في المدرسه وما بيجيبش نتائج كويسه. دي كلها من التعرض البسيط للمبيد الحشري. لكن طبعا الرش ده والمبيد الحشري ده لو ترش يعني عليك على طول، انت لازم بقى تروح المستشفى وتبقى ده تاخد حاجات للسموم والتسمم بتاع المبيدات الحشريه ده، يعني مشكله كبيره جدا. لكن بالكلام على التعرض المزمن اللي هو انت ترش على الخضار، ترش على الفاكهه، وبعدين انت جيت خدت الخضار او الفاكهه ده واستعملتها، بيخش جوه جسمك كميه بسيطه من المبيد ده، وبتتراكم عبر الزمن، وبتؤدي الى التاثيرات اللي بنقولها دي. بتؤدي مع الاطفال الى التخلف العقلي ونقص الاي كيو اللي هو مستوى الذكاء، وبتؤدي الى الاتنشن ديفيشنسي هايبر اكتيفيتي ديس اوردر، اللي هو النشاط الجسماني الكبير للطفل، الشقاوه يعني، مع قله الذكاء، واللو بيرث ويت اللي هو نقصان الوزن عند الاطفال.
طيب جت دولة بعد المعلومات الرهيبة ديت الموثقة، جت دولة كندا منعت استخدام المبيد الحشري الكلوربيروفوس ده في المزروعات بتاعتها خالص. طبعا الناس قايمة في أمريكا على الموضوع ده، وهو بيستخدم في أكتر من 50% من المزروعات الأمريكية. جوه الناس عملت يعني جمعيات حماية البيئة قامت على الموضوع ده وعاوزة بقى تلغيه والكلام ده، وقدموا مذكرة لمجلس النواب سنة 2016 لإلغائه، لكن للأسف تدخلت مافيا المبيدات الحشرية وأجهضت القرار ده. جوه سنة 2019 تاني أقنعوا بعض السيناتورز الأمريكيين إن هم يتقدموا ودخلوا فعلا، وفي آخر لحظة الجماعة دول تراجعوا عن القرار ده وقالوا إيه؟ قال لك أصل ده موضوع علمي ويعني يفتي فيه العلماء. أمال أنتوا مجلس النواب جايين تعملوا إيه؟ ما انتوا المفروض ان انتوا تشوفوا العلماء دول او تاخدوا رايهم، لكن تقدموا مذكراتكم وتاخدوا قرار. فطبعا واضح ان تدخل مافيا كبيره ورا موضوع المبيدات الحشريه ده، ان هو ما يمنعش في العالم برغم الاعراض الجانبيه بتاعته. احنا بقى النهارده جايبين ايه؟ لان المبيدات دي والكلوربيروفوس على وجه التخصيص لم تظهر كل مشاكلها حتى الان. احنا جايبين بحث معمول في جامعه ماك ماستر، لسه معمول الشهر اللي فات ولسه منشور الشهر اللي فات في مجله نيتشر، مجله كبيره جدا، عن مشكله تانية من مشاكل الكلوربيروفوس اللي بتاثر على الناس كلها، ليس على الستات الحوامل وليس على الاطفال بس، وكان دي مشاكل كبيره جدا بتاثر على الناس كلها. اكتشفوا ان التعرض المزمن الكميات بسيطه جدا، مجرد ان ملامسه الخضروات والكلام ده والفواكه، التعرض للكلوربيروفوس بيؤدي الى السمنه المفرطه. يعني انت مثلا جاي عمال تحاول تقول انا بعمل رجيم وما بخاو وبخس، وبعد ما بخس برجع ازيد تاني والدنيا بايظه. فمن ضمن الاسباب اللي بتؤدي للكلام ده الكلوربيروفوس. لقوا ان الجماعه بتوع ماك ماستر بقياده دكتور اسمه جريج ار شتاينبرج، الدكتور ده في كليه طب في جامعه ماستر، درس تاثيرات الكلوربيروفوس على موضوع الدهون. لا هو طبعا دكتور متخصص في امراض السكر والسمنه، وده شغلته، ده بروفيسور كبير ودي شغلته ان هو يشوف ايه اللي بيحصل في موضوع السكر والسمنه والكلام ده. لقى ان التعرض المزمن للكلوربيروفوس بيؤدي الى السمنه، بيعمل حاجه في الجسم بتقلل الحرق. في حاجه في الجسم وكنا اتكلمنا عنها في حلقه قبل كده، وهحط لكم اللينك بتاعها تحت في اول تعليق، ان في حاجه في الجسم اسمها الدهون البنيه. الدهون في الانسان نوعين، صنفين، صنف الابيض العادي وده لتخزين الدهون، كل ما تتخن كل ما بتزيد الدهون البيضاء عندك في الكرش وفي الارداف والكلام ده، وفي دهون حشويه بتزيد جوه الجسم، دي دهون لتخزين الدهون، دهون البيضاء دي. في دهون تانية موجوده في الانسان بكميه قليله اسمها الدهون البنيه، ودي افران حرق الدهون، يعني هي عكس خالص الدهون اللي انت متوقعها. دي اللي بتحرق، دي الفران بتاعتك، دي انت لما بتكون جعان في رمضان وصايم والكلام تلاقي نفسك سقعان، اول ما تاكل بقى تدفى، لان الدهون البنيه بتمسك الاكل ده تبدا تحرق فيه. كل ما كترت الدهون البنيه عندك ترفعها كده وتبقى سمارت وتبقى جميل. الدهون البنيه ده عشان تحرق في لها طريقه بتشتغل بيها. المبيد الحشر ده بيوقف الطريقه دي، بيبوظ الدنيا، بيخلي الدهون دي البنيه دي ما تحرقش دهونك وما تحرقش الدهون اللي في الاكل، فتتراكم عندك. تبص تلاقي نفسك كل ما تاكل بدل ما تحرق تتراكم عندك وتحصل عمليه السمنه. الراجل ده بيقول لك منها بس لو التعرض للحاجات دي وقف عندك حرق 40 سعر في اليوم، يعني وفر لك 40 سعر في اليوم ما حرقتهمش، يؤدي في خلال سنه واحده بس لزياده 3 كيلو في السنة الواحدة، وزنك يزيد بلا رجعة بقى، يبقى صعب جدا 3 كيلو. فمشكلة كبيرة جدا، وأحد الأعراض الجانبية، ولسه احنا ما اكتشفناش بقى مشاكل الكلوربيروفوس ده ومشاكل إخواته اللي هي العيلة الكبيرة من المبيدات بتاعة الفسفور العضوي دي، مشاكلها كبيرة جدا. ويعني ان احنا حرام نستخدم حاجة وجدت في الأساس كحرب كيماوية لقتل البشر ونقول ان احنا خلاص هنطورها نقتل بيها الحشرات. لا، يجب التوقف عن الحاجات دي تماما. والناس انت اصحاب الاراضي الزراعيه اما تروح اي مكان لبيع المبيدات، اي مبيد مكتوب عليه الماده الفعاله كلوربيروفوس 48%، ابعد عنه خالص، يعني اتقي الله وما استخدموش، لان ده مش بس هيضرك انت وانت بترش والكلام ده، هتقول ده انا لابس ومش لابس، مش هينفع الكلام ده. ده اولادك بيجيبوا ثمار من الغيط ويبداوا ياكلوها، انت بتقطع الحاجات دي وتروح تبيعها وتدمر بيها ناس كتير. فأرجو الامتناع عن المبيدات ديت، المبيدات الحشرية دي،
والاستغناء عنها بقى بالحاجات الطبيعيه. يعني هي البشريه كانت عايشه ازاي والافات ديت ما كانش لها وجود اصلا. ويذكر ان في الثمانينات لما استخدم مبيد حشري قوي على مستوى الدوله كله، فقضى على يعني طائر اسمه ابو قردان. اما قضى عليه كان عاوزين يقتلوا الحشرات، فقتلوا الحشرات وقتلوا معاها الطائر ده، فانتشرت بعد كده الحشرات بصوره مرعبه، ولم يقضي عليها الا ان هم جابوا استوردوا تاني ابو خردان ده تاني، وبدا انتشاره وبدا يقضي على الحشرات. ففي حاجه اسمها الاعداء الطبيعيه. الفار له عدو اسمه القط. لو انت قتلت القطط اللي في الدنيا كلها، الفئران مش هتقدر تستحمل انك انت يعني هتغطي الكره الارضيه. فكل كائن ربنا خلق له عدو طبيعي يقدر يقضي عليه ويحد منه ويخليه في الحد المسموح اللي ما يأثرش عليك خالص. البحث انا هحط لكم في المصادر اللي عاوز يطلع عليه ويشوف الكلور بايروفوس ده ازاي بيزود السمنه عند الناس، ومشكله المبيدات الحشريه دي احنا بنسيرها، وموضوع مافيا المبيدات. يعني ارجو ان الدوله وجميع الدول بتاعتنا الدول العربيه تتعرض للموضوع ده حذو دولة كندا، ونقف قدام بقى الجماعة الكبار اللي هم يعني بيضغطوا عشان الحاجات دي تفضل موجودة وتفضل بتتصدر لبلادنا. ده موضوعنا النهاردة عن المبيدات الحشرية. اللهم قد بلغت، اللهم فاشهد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.